خطيب. منعم عمارة وزير الرياضة السابق اهو كمان. منعم عمارة وزير فين سيبها؟ هيصوروا ازاي؟ هيجيبوا ازاي؟ لا المفخرة ليه؟ مفخرة فيها والله ده احنا مفخرين. اه يا عم ازقك ازاي؟ ما انا واقف جنبك اهو. انت اخدت اللقطه اهو ما تتكلمش تقول لي زقك ولا مش زقك. بقول لك ايه؟ كلهم بيتحدوا كلهم. ايوه شفت انت قلت ايه؟ انا حاجه اسلم عليك مين ده بقى؟ مين ده الاولاني اللي منعم عمارة. لا اللي بين اللي بياخد ابنه ولا الاولاني ده؟ كنت فتحي مبروك اهو. معنا مشرف. انا افضل